السلام عليكم ورحمة الله في فيديو جديد. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف صحة وبخير. وفي الفيديو ده هشارك معاكم ميزة في الايفون، ميزة مميزة متأكد ان هي هتعجبكم. لو حضرتك فاتح الكاميرا بتاعتك وعايز تصور اي صورة بالنص اللي انت هتقوله بصوتك، تقدر تضيف الميزة دي بكل سهولة. روما زي ما احنا شايفين مع بعض، نقدر نلتقط الصورة اللي احنا عايزينها بالصوت اللي احنا عايزينه. روما. عايزكم تتابعوا معايا الفيديو للاخر لتفعيل الميزة، وبتمنى من كل اخ وكل اخت لو عجبكم الفيديو كلنا ننزل تحت نضغط لايك للفيديو واشتركوا معايا في القناة وسيب لي تعليق على ذوقك. وبس كده، يلا بينا نبدأ الفيديو. اول خطوة معانا هنضغط على الاعدادات، وهنا يا اصحابي هنشرح الشرح بالراحة علشان اي حد بيشاهد الفيديو يقدر يفعل الميزة ويقول لي رأيه في التعليقات. وبعد ما ضغطنا على الاعدادات هننزل تحت وهنضغط على تسهيلات الاستخدام، وبعد كده هننزل تحت وهنضغط على التحكم بالصوت، وهنا هنفعل ميزة التحكم بالصوت. وبعد كده هنضغط على تخصيص الأوامر، وهنا هنضغط على إنشاء أمر جديد. وهنا بقى يا أصحابي هنكتب النص اللي احنا عايزينه لما نفتح الكاميرا نقوله ويقدر يصور بشكل تلقائي. نقدر نضغط من هنا سيلفي، وبعد كده هنضغط على اجراء، وهنا هنضغط على تشغيل ايماءات مخصصة. وهنا يا اصحابي هنضغط على علامة الكاميرا بالشكل ده، وبعد كده هنضغط حفظ، وبعد كده هنرجع تاني وهنضغط على تطبيق ونقدر ننزل تحت نضغط على تطبيق الكاميرا بالشكل ده، وبعد كده هنرجع تاني وهنضغط حفظ تاني. وهنا هتكون الميزة اتفعلت معانا بكل سهولة. هنضغط على تطبيق الكاميرا سيلفي سيلفي. وبس كده هيكون فيديو سريع، وبتمنى يكون عجبكم واشوفكم الفيديو القادم على خير بإذن الله. سيلفي.